عنده مطعم اكله بياخذ العقل. بابا لازم اخذك لهونيك، شو رايك؟ بابا بابا هيدا ال business lounge، ما فينا نفوت لهون. بعرف بعرف. يا اهلا يا اهلا مدام ايفون. Bonjour سمر، كيفك؟ الحمد لله. Bonjour. Bonjour. شو الاخبار؟ قهوتها بلا سكر. ايه bonjour. شو باب صاير مشهور هون؟ باب مش بس هون، انا باكثر من 100 business lounge مشهور. Bonjour madame. بطاقة الائتمان MedMiles Infinite Signature و Platinum من بنك ميد، الوحيدة اللي بتسمح لك تتميز وتميل على حسابنا على أكثر من 100 صالة انتظار بالمطارات حول العالم. أوه. ايه هيك أريح. أكيد مدام إيفون. شو؟ You know the sun is shining.